مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لمشروع مدينة حورس، والذي من المزمع بناؤه على جزيرة الوراق التابعة لمحافظة الجيزة. ولهذه الجزيرة العديد من الخصائص والمميزات الطبيعية التي تميزها عن باقي الجزر المصرية التي يصل عددها إلى 255 جزيرة. فهذه الجزيرة تعتبر أكبر جزيرة من حيث المساحة، بمساحة تقدر بحوالي 1250 فدان، بالإضافة إلى أن نهر النيل يحيط بها من كل ضفافها، وهذا جعلها من أبرز الجزر التي توجد في قلب النيل. وبالإضافة إلى كل هذا لديها موقع جغرافي متميز، فهي تطل على محافظة القليوبية، وجنوبا تطل على القاهرة، ولا تبعد عنها جزيرة الزمالك إلا بضع كيلومترات فقط. وكما نعرف الزمالك فيها برج القاهرة، وفيها ملعب الزمالك، وفيها العديد من المنشآت الاستراتيجية للدولة المصرية. وتتميز هذه الجزيرة بتخطيط عمراني فريد من نوعه، وهذا جعلها من أرقى المدن داخل الدولة المصرية. وعلى عكس مدينة الزمالك نجد هذه الجزيرة تتميز بتخطيط عمراني فوضوي، بالإضافة إلى انتشار العشوائيات وضعف البنية التحتية فيها ومراكز الدولة، بالإضافة إلى أن هذه الجزيرة لديها ثقل ديموغرافي مهم يتمثل في حوالي 60,000 مواطن يقطنون في هذه الجزيرة. وبالتالي نجد أن هذه الجزيرة لديها مقومات جغرافية مهمة يمكن أن تكون حسب الرؤية المصرية مركزا حضاريا ليس فقط داخل مصر، بل يمكن أن يكون لهذا المركز إشعاع حتى في دول العالم، وتكون مركز حضاري عالمي، نظرا لأن لديها كل مقومات أن تكون بمثل هذا المستوى. فنجد أن شكل هذه الجزيرة هو شكل يشبه العين، وبالتالي تم تسمية هذه الجزيرة بعين حورس. وحورس هو أحد الآلهة المصريين المشهورين جدا، ونجد عين حورس موجودة في العديد من التعويذات المصرية القديمة. وهذه العين نجد فيها العديد من الرموز والأشكال، والتي كل رسم فيها يمثل كسرا معينا، وبالتالي يمكن أن نتشفى من مجرد التسمية لهذه الجزيرة العديد من المعاني، فما بالك بخصائص هذا المشروع وكيف سيكون مركزا حضاريا عالميا. وهذا يدفعنا للتساؤل: ما هي أبرز خصائص مشروع عين حورس؟ وكيف تعاملت الدولة المصرية مع السكان الأصليين؟ وأهم سؤال: أين وصلت أشغال التطوير والبناء في هذه الجزيرة؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. وننطلق بأهم مميزات هذه المدينة، فنجد أنه يوجد مشروع لبناء بحيرة داخل هذه الجزيرة بعرض 200 متر وبطول 10 كيلومترات. وهذه البحيرة سوف تمتد على مساحة 50 فدان، وستكون مرفأ كبيرا للقوارب، وستكون مركز للجذب السياحي. وكذلك نجد قاعة مؤتمرات وفنادق من 7 نجوم، بالإضافة إلى مهبط طائرات في برج حورس، وهذا على مساحة 80 فدان. وبرج حورس وهذه الفنادق من 7 نجوم ستكون بتصميم عمراني فريد، وحتى تكون
مركزا للجذب السياحي. وأستذكر معكم برج العرب في دبي الذي فيه مهبط للطائرات للهليكوبتر وما إلى ذلك. هذا الفندق من فئة 7 نجوم أكسب دبي سمعة عالمية مهمة في مجال السياحة، وبالتالي مصر تريد أن تراهن على جذب فئة مهمة من السياح وهي رجال الأعمال فاحشي الثراء، وهذا سوف يساهم في جلب أموال وفيرة للدولة المصرية. كذلك من مميزات هذه المدينة أن 44% من مساحتها ستكون عبارة على مناطق خضراء وعلى منتزهات، وذلك على مساحة 620 فدان، بالإضافة إلى وجود قطار سوف يربط بين أهم مدن هذه الجزيرة ومراكز أعمالها. وكذلك هذه الجزيرة سوف يكون لديها 4 جسور تربطها بمحيطها خارج حدود نهر النيل، وهذا سيجعل الجزيرة مركزا لوجستيا مهما يربط ضفتي نهر النيل. كذلك نجد مارينا حورس والتي ستمتد على 50 فدان، وبالتالي يمكنها أن تستوعب كما هائل من اليخوت، بالإضافة إلى أبراج مارينا حورس والتي ستمتد على مساحة 230 فدان، وستكون هذه المنطقة مركزا مهما للجذب السياحي، وستكون فريدة نظرا لانتشار الأبراج فيها. وكذلك تم تخصيص 220 فدان من أجل الساحات العامة والطرق التي سوف تربط أهم مراكز هذه المدينة ببعضها البعض. وأهم نقطة حسب اعتقادي هي مراكز المال والأعمال والتي ستمتد على خمس مساحة الجزيرة، وستتوزع على 12 منطقة اقتصادية أو منطقة مال وأعمال داخل هذه الجزيرة، وهذا سوف يكسبها قدرة تشغيلية عالية. وحسب اعتقادي الشخصي يمكن أن تشغل أكثر من 50 ألف مواطن مصري، وهذا سوف يكون له تداعيات إيجابية على القطاع الاقتصادي والقدرة التشغيلية للدولة المصرية. ونمر الآن للإجابة عن كيف تعاملت الدولة المصرية مع السكان الأصليين. فقدمت لهم 3 خيارات. الخيار الأول هو التعويض نقدا، وذلك لكل من له منزل أو قطعة أرض في هذه الجزيرة، يعني يتم تقييم القيمة المالية لهذه المكاسب ويتم تعويضه نقدا. أما الخيار الثاني فهو التعويض عينا. كيف ذلك؟ يعني سوف يقومون بنقله إلى منزل آخر في حي قريب من هذه الجزيرة. وكذلك نجد حلا ثالثا وهو من يريد أن يبقى في الجزيرة. هنالك جزء معين من السكان مرتبطين بهذه الجزيرة، خصوصا من يتعاطى أنشطة الصيد وما إلى ذلك، وبالتالي هذا سوف يكون له تداعيات سلبية على من يسكنون ويقطنون في هذه الجزيرة ويريدون أن يبقوا يعيشون في هذه المنطقة. والدولة المصرية تفهمت ذلك وقالت لهم سوف أعوضكم عن منازلكم وسوف تسكنون في أبراج سكنية آدمية وسيتوفر فيها كل المرافق الأساسية من ماء وكهرباء وصرف صحي وما إلى ذلك. والفترة التي سوف تقطنون فيها إلى حين انتهاء هذه المنازل سوف تقوم الدولة المصرية بدفع معاليم الكراء لكم إلى حين انتهاء من أشغال شققكم، وهذا يعتبر من أبرز وأرقى تعاملات الدول مع شعوبها في مستوى المشاريع المصلحة العامة. وبالتالي المصلحة العامة للدولة دائما تغلب على المصلحة الخاصة للأفراد، ولكن الدولة دائما تراعي مبدأ التعويض حتى لا يكون هنالك عدم تكافؤ بين المصلحة العامة والمصلحة الخاصة بطريقة سافرة. وبالإضافة إلى كل هذا نجد أن جوجل ماب يكشف لدينا العديد من الأسرار وتقدم الأشغال الفعلية في هذا المشروع، فنجد انتصاب العديد من الأبراج الحديثة
البناء في هذه الجزيرة. وحسب المصادر الحكومية فإن الدولة المصرية الآن بصدد بناء 18 برجا سكنيا في إطار السكن الاجتماعي للسكان الذين قرروا أن يبقوا في الجزيرة. كذلك هنالك مخطط آخر لبناء 30 برجا سكنيا لاستيعاب الرقم المتبقي من السكان الذين قرروا البقاء في الجزيرة، وهذا يدل على رؤية جدية من الدولة المصرية في التنفيذ وفي استيعاب السكان الأصليين لهذه الجزيرة. كذلك راعت الدولة المصرية تنوع السكان وعدد عائلاتهم ومقدار التعويض لكل فرد حسب ممتلكاته. لذلك نجد أن الدولة وفرت شقق سكنية بمساحة 75 متر، كذلك وفرت شقق بمساحة 90 متر وشقق أخرى بمساحة 135 متر. وبالتالي الدولة المصرية تراعي كل الفئات وتراعي كذلك متطلبات العائلات المصرية. وبالتالي هذا المشروع بإذن الله هو سيوفر مداخيل تقدر ب117 مليار جنيه، ولكن المصروفات والنفقات المخصصة لهذا المشروع تقدر ب17 مليار جنيه. وبالتالي لدينا هامش ربح مهم بين المصاريف والمداخيل. لذلك يعتبر هذا المشروع من أبرز المشاريع المربحة اقتصاديا ومن أبرز المشاريع التي سوف ترسم للغرب وللعالم مشهدا فريدا من نوعه يتميز بالتقدم والرقي مثل دبي ومثل مدن الكويت وقطر والخليج المهمة. وهذا سوف يعيد وضع مصر في مصطبة الدول السياحية والتي تستقطب فئة مهمة جدا وهي فئة المستثمرين ورجال الأعمال، ولا تقتصر السياحة المصرية على جلب فئة من السياح التي تعرف بمحدودية نفقاتها مثل السياح الروس أو السياح الصينيين وغيرهم. وبالتالي تعتبر هذه المشاريع هي ثورة في مستوى المجال السياحي وفي مستوى تلميع صورة مصر في الخارج. وفي النهاية أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومات. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.